السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخبار حضراتكم إيه؟ يا رب تكونوا جميعا بخير. يا دكتور أنا خلصت دور أوميكرون، دور الكورونا ده ولا دور البرد ولا واتيفر بقى تسموه زي ما تسموه، وأعراضي كلها اختفت، وللأسف الشديد بقيلي عرض واحد مضايقني جدا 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 جدا، وهو الكحة الجافة، السعال الناشف ده. يا دكتور أعمل فيه إيه؟ ده سؤال متكرر دي النايت في العيادة عندنا بنقابله، وكمان بنشوفه في كل مكان. نعمل إيه يا دكتور في الكحة الجافة؟ أنا معاكم الكحة الجافة أو السعال الناشف ده يعني مفزع جدا جدا في أثناء العمل بالنهار، وكمان في أثناء النوم بيدسترب ويلخبط النوم ويلخبط كفاءة الحياة، وكمان بيضايقك نفسيا وجسمانيا لما تبقى اوريدي موجود مع ناس ما بتقدرش تكمل شغلك. وللأسف الشديد بقى ستيجما زي ستيجمة كورونا، انت بتكح ليه؟ جاي ليه الشغل؟ فأنا مقدرة جدا الألم الجسماني والنفسي لمن يعاني من الكحة الجافة أو السعال الناشف. طب نعمل إيه يا دكتور؟ الموضوع فعلا يعني زعجنا جدا. ليه خطوات يا جماعة، هنقولهم 5 خطوات ورا بعض، وهنقول إيه هي علامات الخطورة اللي حضرتك لو أي منها موجودة لازم على طول ترجع للطبيب بتاعك مباشرة. أول حاجة سهلة جدا وكلكم حضراتكم عارفينها وأكيد بتعملوها وسمعتوها، بس يا ريت بقى نعملها لو ما بنعملهاش كويس، اللي هي شرب السوائل الدافية كتير على قد ما نقدر. سوائل دافية حتى لو مية دافية، بس مية دافية بس، مش هقول حاجة أكتر من كده. طيب لا، المية الدافية اللي أشرب يعني مثلا شاي وقهوة وكده، مش هنمنع الشاي والقهوة ولا حاجة، ولا هنعكر المزاج بتاع حضراتكم، اشرب شاي وقهوة، لكن لما تشرب كمان يا ريت تشرب مع أي كمية قهوة صغيرة حتى لو هي عبارة عن 50 ملي قد كده، لازم تستخدم معاها 200 ملي من المية، من 250 ملي، من 200 ل 250 ملي من المية على طول معاها، لأن الشاي والقهوة بيعملوا دايورسيس، يعني بينزلوا كمية سوائل من الجسم وبتساعد لي على الجفاف. وانا مطلوب جدا في الفتره دي ما يكونش فيه اي جفاف ولا نقص في السوائل بتاعه الجسم، ولازم حضرتك تعوضها لي على طول. طيب يبقى هنشرب سوائل دافيه كتير على قد ما نقدر، حتى لو ميه دافيه. لو هنشرب شاي وقهوه يبقى هنضيف ميه معاهم كمان، لازم اعوضهم. وايه كمان يا دكتور حضرتك لازم لنا كمان تعمل لي حاجه مهمه قوي، وهي بعد كده في عندنا حاجات زي اليانسون والنعناع والبابونج، ممكن تستخدموهم بالطريقه اللي حضرتك بتحب تشربوا بيها، واستخدمهم برضو كتر منه على قد ما تقدر. طيب ايه كمان؟ ممكن نستخدم العسل على ميه دافيه ومعاها ممكن نص ليمونه، من الحاجات اللي بتساعد كويس قوي قوي ده لو متاح. والعسل الابيض طبعا، بنتكلم على عسل النحل، العسل الابيض الصافي، وده ممنوع طبعا على مين؟ على الاطفال اللي تحت سن سنه، ممنوع ان احنا نستخدم خالص العسل معاهم، وده ممكن نشرحه في حلقه تانية. ايه كمان يا دكتور مهم بالنسبه لك؟ ممنوع على مين العسل؟ لا، ناخد بالنا بس بالنسبه للناس اللي عندها سكر، انه ممكن يرفع عندهم السكر، خصوصا لو هنستخدم كميه كبيره. طيب ايه كمان؟ عندنا في حاجات من الاعشاب مهمه قوي ممكن نستخدمها ببساطه، ومثبت علميا ان هي بتوقف الكحه الجافه عن نسبه كبيره قوي قوي، تصل ل 75% من الناس بتستجيب ليها، اللي هي عندنا ادويه اوريدي موجوده فيها اوراق الجوافه واوراق اللبلاب واوراق اوراق الزعتر. الادويه اسمها ايه؟ انا مش فارق معايا الاسم، معظم الشركات بتعملها من سنوات وسنوات، وكلنا عارفينها كاطباء، وفي كتير من المرضى يعرفوها. لو حضرتك لاول مره تسمعها بتروح تسال عليها في الصيدليه، ودي بتتباع اوفر ذا كاونتر، يعني تقدر تاخدها بدون وصفه ولا حاجه، وهتساعدك ومفيش منها ضرر ان شاء الله. لو متاح عندك تاخد اوراق الجوافه العاديه خالص وتغليها وتستخدمها هي، او اوراق اللبلاب او الزعتر استخدمها 10 ملي 3 مرات في اليوم، ممتازه جدا وهتساعدك في وقف الكحه الجافه. طب يا دكتور انا عملت كل الحاجات دي ولسه الكحه الجافه عندي ما راحتش، اعمل ايه بقى علشان اتخلص من الكحه الجافه دي؟ حضرتك بكل بساطه وسمبلستي بدون مشاكل خالص، في دواء انا هنزل الاسم العلمي بتاعه على الشاشه، وشركات كتيره بتعمله، موجود في كل مكان، كل دول العالم انا عارفه ان هو موجود فيه. ده يستخدم بس ممنوع على الحوامل، ممنوع على الرضع، ممنوع على الاطفال اللي تحت اشراف طبي طبعا، ممنوع على كبار السن اللي عندهم مشكله في الادراك، ممنوع كمان على على الناس اللي شغلتها ان هي بتكون بتسوق، الممنوع على الناس اللي بتشتغل على مكنه او ادوات حاده. ليه؟ لان هو بيدوخ شويه وبيأثر على التركيز شويه، فالمطلوب طبعا في ان الادراك والتركيز في الناس اللي شغلها زي كده ان هو يكون موجود 100% موجود ومش متأثر باي دواء.
طيب هنزل لحضراتكم الاسم بتاعه حالا دلوقتي على الشاشه، مهم قوي. طيب طبعا هو في معظم الدول الاصول يتوصف بوصف الطبيب وده الصح طبعا، لكن في بعض الدول هو موجود اوفر ذا كاونتر، وانا ما بشجعش انك انت تاخده كده، بتاخده طبعا بوصف الطبيب المتاح في بلدك، تساله ان هو يكتبه لك وكده. طيب ده بالنسبه للدواء، وان شاء الله تستجيبوا ليه وما تقلقوش، بيجيب استجابه كويسه قوي، لان هو بيوقف مركز الكحه اللي موجود عندنا، فبيوقفها من الاساس بتاعها يعني، وترتاح منها ان شاء الله، وتقدر تأدي عملك وتتحرك طالما ان اوريدي عديت مرحله العدوى بتاعه المرض وكده. طيب ونتاكد يا جماعه ان الكحه دي ما فيش عندي ارتجاع في المريء، ما فيش عندي حساسيه او ربو، ما عنديش التهابات معاها. طيب يا دكتور انا ايه هي علامات الخطوره وامتى؟ حضرتك قلت لنا ان في علامات خطوره ولازم اسال فيها الطبيب لو هي موجوده. علامات الخطوره في الكحه الجافه اللي بتطول معانا شويه اللي جت بعد دور اوميكرون، وامتى لازم تسال طبيب؟ لو معاها حراره غير مستجيبه لخافضات الحراره اللي بتستخدمها والحراره مستمره معايا، لو معاها ضيق في النفس او نهجان طول الوقت، لو في عندك نقص في الاكسجين، لو في معاها الم في الصدر، لو في عندنا معاها بدا يطلع معاها بلغم الوان، او بدا يطلع معاها دم لا قدر الله، ساعتها لازم تشوف الطبيب عشان بيقيم حضرتك بالفحص السريري، بيسمع الصدر وبيشوف الموضوع ايه بالظبط ويقيس لك الاكسجين، ولو احتاج يعمل اشعه علشان يقرر ايه الخطوه اللي بعد كده، which is easy يعني ما تقلقش يعني لو حصل اي حاجه من دول بس روح للطبيب بتاعك بدون ما نكون قلقانين وعندنا فزع وخايفين طول الوقت. وان شاء الله في ادويه لكل حاجه وفي علاج لكل حاجه، ومش لازم الدواء يكون دواء يعني، ممكن حاجات تانية نعملها ونطمن عليكم. ان شاء الله ما تشوفوش الا الصحه والعافيه ونطمن عليكم دايما، ويا رب اكون اجبت على السؤال المتكرر في العياده وفي كل مكان، ونستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.